معنا منجي الفريني محب الاتحاد، مرحبا بك في ام تي في. اهلا وسهلا بك. السؤال الاول معناتها نحب نساله لك، ايش قولك في مردود الاتحاد بعد ال trêve هذه؟ Bon، قبل ال trêve هذه معناها شاهدنا الاتحاد في الماتشات الكبيرة contre الترجي، contre l'Étoile 2-0، contre صفاقس، contre ال Club Africain، معناها عدد ماتشات باهيين، لكن شفنا في الماتشات الاخرين مردود معناها تاخذ تعطي، معناها مش كل ماتش كيف الاخر. شاهدنا معناها تغيير في التشكيلة زاده، فما معناها changement في الهجوم اللي ما خلاش الاستمراريه، اللي كيما قلنا معناها المردود نتاعو ما كانش متواصل، معناها ديما عنده مشاكل وديما bon l'entraîneur لازم معناها كان في وقتها كان يلزمو يتذكرها شوية معناها في الهجوم. معناها عنده كل الامكانيات في الهجوم، لكن ما لقيناش الاتحاد في الهجوم. على ذكر المدرب، معناتها ايش قولك في تعيين المدرب شهاب الليلي كمدرب اول فريق الاكابر الاتحاد؟ والله شهاب الليلي مدرب معناها عنده كفاءة كبيرة. الخلاف في ترجي جرجيس، رانا ترجي جرجيس ومعناها لقيناه تكور معاه وكيف كيف حمام سوسة، لكن معناها ما نجموش نحكموا عليه الشهاب الليلي مع الاتحاد، خاطر الاتحاد معناها مش يلعب على الطياح، معناها السنة معناها كان راهو في مرتبة سابعة ومرتبة سادسة، ومعناها مع النادي الافريقي ومع النجم بيناتهم 5 points. معناها ما يلزموش شهاب الليلي كي يجي معناها يخمم باش يمنع الاتحاد وكهو، خاطر بلاصتها معناها من الاربعة الاوائل. ايش قولك في عمل الهيئة المديرة؟ والله الهيئة المديرة نتاع السنة ما لقينا ما ريناهاش تخدم جملة. تلوج في أول faute الدراغان باش تنحيه. استنيت ماتش قفصة باش يعمل nul، قتالو باش نحات l'entraîneur باش يجيب شهاب الليلي، معناها ماهيش واضحة في العمل نتاعها. من الأول جابوا الجزائري رشيد بالحوت اللي زر ما عنده حتى شيء، معناها بعد جابوا دراغان، دراغان ما خلاوش يواصل يخدم على روحه، بعد جابوا شهاب الليلي وزلنا نراو معناها في الانتدابات. جابوا بخاري ومشي بخاري مع l'équipe، مشي مع l'équipe بخاري، لكن هو لقيناه تباع، وإحنا نشوفوا معناها في الانتدابات جديدة جيسون سيلفا معناها fin de carrière، قاعدين يخرجوا في ولاد الجمعية، نزال سعيد، فارس رمضان، أنا لازم تراجع روحها الهيئة المديرة، مروان بريك، معناها قاعدين ناخذوا فيهم ولاد الجمعية، يلزمها تراجع روحها معناها العام الجاي. كيفاش ترى العام الجاي خاصة موسم تسعينية الاتحاد؟ والله ان شاء الله معناها يعملوا حاجة تقعد في البال كما عملت ال Club مع مارسيل ذرلي. مع اولمبيك ليون. اولمبيك ليون، وان شاء الله معناها نجيبوا équipe معناها عالمية للساحل، معناها نكونوا قدوة للنجم الساحلي والامل حمام سوسة والقصر هلال، ومعناها الاتحاد اول تسعينيه في الساحل.